هو في حاجة في الشريعة الإسلامية اسمها طلاق الهدم. طلاق الهدم بالميم صح كده؟ أيوة. في حاجة اسمها طلاق الهدم. طب تعالي نقول للناس ايه هي صورة المسألة. صورة المسألة يا اخوانا عبارة عن راجل طلق مراته طلقة او طلقتين وما رجعهاش، سابها لحد ما بانت منه. الست دي جت تزوجت بآخر، التاني ده طلقها برضه وعايزة ترجع للأول. التاني طلقها او مات او هو مات وسابها وعايز ترجع للأول. طيب هل ترجع للأول ونحسب عدد الطلقات اللي كان طلقها لها، ولا هترجع له من الأول خالص وجديد أكنها لسه هنحسب 3 طلقات من جديد؟ قولان لأهل العلم. القول الأول قول عمر بن الخطاب، علي بن أبي طالب، عمران بن حسين، أبي بن كعب، سعيد بن المسيب، سفيان الثوري، مين كمان؟ الإمام مالك، الإمام الشافعي، الإمام أحمد. حتى الإمام أحمد رحمه الله تعالى قال وهذا قول أكابر الصحابة. خد بالك لأن في أكابر وفي كبار، الكبار هيجي في القول الثاني. قالوا إيه؟ قال تحسب على ما تركته في الأول، يعني لو كان طلقها طلقة ترجع له يبقى لسه ليه طلقتين، لو كان طلقها طلقتين يبقى ليه طلقة واحدة. ليه طيب؟ قالوا لأن ربنا شرع الزواج التاني ده بعد ما الراجل يطلق مراته 3 طلقات علشان ترجع له من أول وجديد، والراجل الأولاني أصلا ما طلقهاش 3 طلقات. والله عز وجل قال فإن طلقها فلا تحل له حتى تنكح زوجا غيره. طب فالعلماء بيقولوا هو الراجل الأولاني طلقها 3؟ لا. يبقى انت ليه عايز تهدم الطلقات كلها وتحسب من الاول؟ احنا بنحسب من الاول لما يكون هو طلق ال3 وجيت تاني اتجوز عشان يهدم له الطلقات بتاعته، مش يبقى لسه ليه طلقه او اتنين وانت عايز تهدم له كله. لا. الدليل الاول. الدليل الثاني ان عمر بن الخطاب عندما ولى ابا هريره على اماره البحرين ارسل اليه في مساله يقول يا امير المؤمنين هنالك مسألة نزلت بي أن امرأة طلقها زوجها وبانت منه حتى تزوجت بغيره ثم طلقها، ثم أرادت أن ترجع للأول فقال هي له على ما كانت عليه. بالبلدي بيقول له في واحدة جات لي جوزها طلقها وسابها لحد ما بانت واتجوزت بالتاني، والتاني ده طلقها وعايزة ترجع للأول، والأول ده كان طلقها طلقة أو طلقتين. هترجع له ازاي؟ هنحسب من الاول ولا نحسب طلقه واتنين ويبقى لسه ليه طلقه واحده؟ قال له هي له على ما كانت عليه، يعني هنسيبها زي ما هي، لو كان طلقها اتنين يبقى ليها طلقه، لو كان طلقها واحده يبقى ليه طلقتين. القول الثاني قول ابن عباس وقول ابن عمر وقول شريح القاضي وقول ابو حنيفه رضي الله عنه وقول تلميذه ابو يوسف. قالوا ان عقد الزواج الثاني بيهدم